نحن في رواق المقام الشريف. مقابلة للباب الرئيسي، حيث ترون مثل ما ترون المنطقة لا يوجد فيها بشر، وهي ملاذ الناس منذ القدم، الضال في الطريق وصاحب الحاجة في ذاك الزمن البائد، وهذا الزمن أيضا كان سيد نور ملاذا. وهذا المقام الشريف حيث تم تشييده في العهد الجديد من قبل الوقف الشيعي، ديوان الوقف الشيعي، والقائمين عليه من أحفاد سيد نور. وهو افتخار لنا وصرح كبير لبيت سيد نور، نحن نفتخر به، ويجب علينا المحافظة على هذا الاسم العريق بصلة الرحم والتوادد والتحابب والتعارف ونبذ كل شيء. وكما قالوا أخوتنا من اليوم تعارفنا، وهذا إن شاء الله مفتاح خير وبركة، وإن شاء الله بخ السيد نور يحفظنا ويحفظ شبابنا جميعا ويبارك بكم إن شاء الله، ويحفظ عوائلكم. أحسنت. هذا السلام عليكم سيد أحمد. عليكم السلام. شنو شعورك اليوم بزيارة جدنا سيد نور؟ تحدث لنا قليلا. الحمد لله العالمين. الحمد لله. وشفنا ولد عمنا. أحسنت. وزرنا المرضى. أحسنت. والحمد لله والشكر بخت جدنا سيد نور. إن شاء الله يحفظكم. واريد بخت سيد نور يحفظ كل شبابنا. أحسنت. ويرحم شهدائنا المجاهدين الأبطال. أحسنت سيد. ويحفظ لنا سيد رسول. أحسنت. عمنا المجاهد البطل. أحسنت سيد أحمد، سيد جبار، سيد مفتن، سيد داغر، سيد علي، سيد حسن مطر. أحسنت يا سيد نور. يا سيد مطر. أحسنت أحسنت. رحمة الله على والديكم ويحفظكم إن شاء الله. الله يبارك فيك إن شاء الله. وعلى شأنكم. الله أبو زينب يشوفك بخير إن شاء الله. مولانا إن شاء الله الخير لكم وإن الجميع. الله يحفظك. إن شاء الله السيد نور بن مبرقع يعلي شارتكم ويقوم مقامكم ان شاء الله، ويحفظ شباب بيت السيد نور كلهم. الله يحفظك. وان شاء الله اللي يعتدي على بيت السيد نور عمره خسران دنيا واخره. نعم منك والنعم ان شاء الله. الله يوفقك على هذا الكلام الطيب. الله يبارك فيك. هسه ان شاء الله نعم هسه نلتقي به. طبعا هاي قائمة الشهداء الابطال، شهداء المغدورين وشهداء الاعلام، ابطال الحشد الشعبي والقوات الامنية، مستمرين بقافلة الشهداء. كذلك مستمرين بالتغطية من أحفاد السيد نور. نعم نلتقي. نتكلم عن بركات سيد نور. نلتقي مع أحد أحفاد السيد نور، طيب الخلوق، صاحب القلب الأبيض الطيب والمبارك إن شاء الله. السلام عليكم سيد حسن. السلام ورحمة الله وبركاته. الله يحفظك يا سيد حيدر. شنو شعورك سيد حسن بزيارتك المقام سيد نور جدنا؟ والله هو جدنا، ونفتخر احنا بجدنا ونمشي بشان جدنا وخلينا بشان جدنا. وهاي اخوتنا هنا شباب من السيد نور ونعمه من الله سبحانه وتعالى. احسنت. يعني شلون اعبر اتعب عن شباب من السيد نور. بارك الله بيك. ان شاء الله احنا شو نريد من اهلنا من اهلنا ان شاء الله هم يساعدونا. احسنت. يساعدونا ويوقفون ويانا. احسنت. ويحضرون ويانا. احسنت. يعني والكبار بالعكس كل ما يقصرون، هم اللي يحضرون ويانا، هم اللي يواصلونا، هم اللي يقولون ودنا. اكيد احنا ببركتهم ان شاء الله، بركتهم ودعائهم ان شاء الله. اي والله هو دعاهم هو الافضل طبعا. مو سيد حسن من الشباب المميزين بصلة الرحم والعاطفة، يحتضنك قلبه، يحتضنك يعني مو يحتضنك باحساسه. اسال الله يوفقك. اسمك الكامل سيدنا حتى الشباب. السيد علي بن سيد راضي بن سيد مهدي، السيد متوش، السيد سفيح، السيد احمد، السيد نور. الله يبارك بيك ويوفقك. حياك الله سيد حسن. ونحن الان تغطيه وحضور الشباب بيت سيد نور. سيد باقر طبعا من الشباب المميزين والاعلاميين، جاي يتعب بالتصوير والتغطيه. سيد علي جاي نسوي لقاء وياه، بس بعد كبر سيد علي بالصلاة ان شاء الله.